ربما لم يتبقى لها من الاسم شيء فالطفلة البالغة من العمر 14 عاما كانت تقضي حياتها الطبيعية كبقية أقرانها لكن قذيفة خاطفة حولت حياتها إلى ما يشبه الجحيم رحت شقيب ماء من أمكينة أول ساروخ مقريب الشيء رقعت رقعت عني ثاني ساروخ أقلت ونشق لنماء ثاني ساروخ ونزلت شقيب ماء مكانه أقلت ساروخ واني محبة بنت ونمشي أبن مصاباش أشي في نفسي قاني بالعارض أقلت شقوم أقول أنني ما بيشي بس أقلت قاني رقلت أعطى ثلاثة أعطى هنا في قرية الصياحي بمنطقة الضباب غرب مدينة تعز حيث تعرضت المنطقة لقصف بقذائف الميليشيات الإنقلابية طالت شظاياها الطفلة لتلتحق بمئات الأطفال في المحافظة الذين ودعوا بسمتهم مع أول قذيفة أطلقتها الميليشية منذ تدشين حربها قبل عامين ونصف أصيبت بإحدى قذائف الميليشية التي سلبت منها ما تبقى من طفولتها وحكمت على مستقبلها وشبابها بالإعاقة في ظرف لحظة فقدت فيها وعيها وسط صراخ ودخان يملآن المكان أدني اختبرت مدتين ودور اكتبع شخط شامة إسماني أقول لي كرأ ندرس سواق أقول لي حنش نذاكر أقول لنا شرد لك أنه بغرب ردت عندي لي كتاب ورد ردت أقلت شلت الدياب سرحت أقمع معد كمل شاء اختبار ثالث مدك أنش اختبره هذه كي يوم اللي صغبت به معه استطعت كانت ذاكر أقول لبنه دنيو لنا ننشي نقاح واني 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 مخلص ما اختبرتش إلى جانبي فقدانها إحدى ساقيها كانت فرح قد فقدت حنان أمها التي توفيت في وقت سابع لتأتي قذيفة أخرى وتصيب والدها فتحوله إلى نسخة أخرى من معاناة ابنته وتجعلهما معا يعيشان في إعاقة دائمة فقد كانت تقول لهم إشبياء أحسن نفسينا ما في شي احتمال أحسن نفسينا ما في شي احتمال لما أشوف شخص هكال أول عندي أقاش تحمل رقلي يقول لي ما بكش حاجة طرحنا فتقع أقول له ما لك قال له ما بكش حاجة ما بكش حاجة أقال الثاني قال له ما لك ما لك قال له ما بكش حاجة بزرنا ما شغلتش شلنا أشوف رقلي ها يعني بشتك لهذا طبعا أخي شاف العظم طروح بالأرض خاف لا يفكي أنا قلت له ما هذا قال هذا بذا قال أظم أظم منه كده ما رايح بل أظم طروح بشتك لهذا تتلخص أمنيات فرح في أن تجد من يعيد الابتسامة إلى حياتها التي ملأها الحزن والألم وأن تمتد يد العون إليها وإلى والدها الذين يحتاجان إلى عمليتين جراحيتين تفوق تكاليفهما قدرة الأسرة المنكوبة فهل هناك من يسهم بتخليص الأبي والطفلة من قبضة الإعاقة المؤلمة فواز الحمدي قناة بلقيس تعز ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر موسيقى